مرحبا بكم يا جماعه. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا الكومبوزي دو دو سيمتري اورتوغونال داكس سيكون. بكري الفيديو اللي قبل شفنا داكس باراليل، وهذا كيف يبدو لي زاكس معناها سيكون. ايش نعملوا دون سكالا؟ دونك سامبل على الاخر. خلينا نشوفوا تيوريم اول حاجه. دونك هنا يقول لي القاعده تقول لي لا كومبوزي دو دو سيمتري اورتوغونال داكس سيكون ايت اون روتاسيون. بس سي كلير نت يا جماعه. لاكس فهمتني ولا كي يبدو سيكون تعطيني روتاسيون، كي يبدو باراليل تعطيني ترانزلاسيون. سامبل على الاخر الحكايه. دونك باش نعملوا ان بتي اكزامبل باش نفهموا بيه الحكايه. دونك عندي دو زاكس كيما تشوفوا يتقاطعوا في البوان اي. هذا الفيكتور ديريكتور نتاعو الفي، وهذا الفيكتور ديريكتور نتاعو هو اليو. باهي الوغ هنا فهمتوا شنو باش نكتب بالضبط. الوغ اس دلتا رون اس دلتا بريم. الدلتا هو الاخضر والدلتا بريم هو الازرق. باهي S delta rond S delta prime, c'est égal à combien? C'est la rotation de centre I. Maintenant, le point d'intersection, c'est le centre de la rotation. Voilà. Ou l'angle N est l'angle, ديما تشوف من الفيكتور من الدروات الثانية باش نمشي للدروات الأول. واضح؟ هاني من الدروات الثانية باش نمشي للدروات الأولانية. معناها هنا بطريقة أخرى هذا الفيكتور U، هذا الفيكتور V. معناها بطريقة أخرى باش نمشي 2 fois U l'angle UV. سامبل على الآخر الحكاية. باهي alors معناها سي لا روتاسيون فهمتني ولا دو سونتر اي، بما انه هذه الفا سور 2 معناها باش تجينا لونغل سي الفا. باش نعملوا اكزامبل باش نفهموا الحكايه اكثر. عندي الكاري هذايا ا بي سي دي افيك لونغل هذه بيان سور بي سور 4. فوالا دونك كيف تبدا عندي اس ا سي رون اس ا بي. باهي الا سي والا بي هذوما شبيهم دو زاكس شبيهم سيكون في الا، معناها سي اون روتاسيون. السونتر نتاعها ا ولونغل نتاعها سي كوا 2 فوا الثاني من الثاني الاول نمشي من الا بي حتى الا سي. دونك 2 فوا لونغل ا بي ا سي، والا بي ا سي بي سور 4 معناها فوا 2 باش تولي سي ايغال ار ا بي سور 2. سامبل على الاخر. واضح؟ باهي باش نمشي نعمل كيما الترانزلاسيون بكري. احنا عملنا تو الكومبوزي دو دو سيمتري اورتوغونال داكس سيكون. باش نعملوا ديكومبوزيسيون او ميم طون في نفس الفيديو ديكومبوزيسيون دون روتاسيون في الكا جينيرال. باهي الوغ كي يعطيني هنا فهمتني ولا exemple par exemple, il y a le triangle, c'est un triangle équilatéral. Alors, donc, nous avons une décomposition de la rotation de centre A, centre et d'angle 2π sur. Très bien, c'est la rotation de centre A et d'angle 2π sur 3. On va la décomposer en deux, en composite de symétrie orthogonale. Bien sûr, les axes اللي باش نختارهم يلزمون يتقاطعوا في البوان A. واضح ولا؟ باهي alors supposons l'exercice يا جماعه اعطاني الاكس الاولاني اس الا بي عطاهولي في السيمتري الثانيه. معناها هذا الاكس الثاني هكا ولا، ويحبني نطلع على الاكس الاولاني. دونك باش نمشي من الاكس الثاني للاكس الاولاني فهمتني ولا بانجل اللي هي شنيا تو لونجل نتاع روتاسيون هي 2 بي سور 3. معناها باش نمشي من الاول للثاني باش طر لونجل هذه. شطر لونجل هذه سي كوا؟ هذه 120 معناها بي سور 3. باش نمشي من الا بي حتى للاكس اللي نلوج عليه بونجل بي سور 3. وين هو الا بي؟ ها هو الا بي يا جماعه. كيفاش نمشي اونجل بي سور 3؟ ها هاي معناها لاكس اللي نلوج عليه هو سي لاكس ا سي. سامبل على الاخر. اس ا سي رون اس ا بي سي كوا؟ سي هي لا روتاسيون دو سونتر ا اي دونجل 2 بي سور 3. باهي الوغ ناخذ اكزامبل اخر. مثلا يعطيني ار بي بي سور 3. واضح؟ RB P sur 3. ويعطيني مثلا par exemple l'axe الثاني اللي هو BC. واضح؟ يقول لي لوج الاكس الاولاني. بيان سور من الاكس الثاني للاكس الاولاني باش نمشي باش طر لونجل هذيا. دونك معناها البي سي باش نمشي من هنا لهنا باش نمشي بونجل بي سور 6. دونك من البي سي باش نمشي اونجل بي سور 6 معناها باش نمشي حدنا هنا فهمتني ولا سي لو بوين اي. هذه لونجل بي سور 6 معناها الاكس اللي نلوج عليه هو لاكس بي اي. واضح؟ باش ناخذ اكزامبل واحد اخر. Donc, par exemple, la rotation de centre B est d'angle π sur 3. مثلا في الكا هذا ايش عطاني؟ عطاني لاكس الاولاني نحب نلوج على الثاني. دونك عطاني مثلا بي ا. واضح ولا؟ دونك بما انه من الثاني نمشي الاولاني بانجل بي سور 6 معناها هذه سور 2. دون سكالا من الاولاني للثاني باش نمشي بيان سور بانجل موان بي سور 6. واضح ولا؟ فهمنا؟ باهي موان بي سور 6 معناها بيان سور من هنا فهمتوا الا باش نهبط موان بي سور 6 كيما هكا باش نلقى لاكس بي اي. سامبل على الاخر الحكايه. باش ناخذ اكزامبل نيميرو 2. الاكزامبل نيميرو 2 هو الاكزامبل هذايا سي ان تريانجل ريكتانجل ايزوسيل كيما تشوفوا. باهي الوغ باش يعطيني لا روتاسيون دو سونتر ا اي دونك لو بي سور 2. هذه هي الA
ولونجل بي سور 2. ومثلا هنا في الكا هذا باش يعطيني لاكس ا بي هو الثاني، باش نلوج على لاكس الاولاني بيان سور باش نمشي من الثاني للاولاني باش نمشي بالانجل هذه سور 2، معناها بي سور 2 سور 2 اللي هي بي سور 4. معناها هنا باش نمشي بانجل بي سور 4، من هنا باش نمشي بي سور 4 باش نلقى لاكس ا اي. سامبل على الاخر الحكايه. دونك باش نلوج تو ار ا بي سور 2، سوبوزون هنا في الكا هذا يعطيني لاكس الاولاني. دونك الاولاني هو الا سي، من الا سي بيان سور باش نمشي من لاكس الاولاني باش نمشي نلوج على اللاكس الثاني بيان سور باش نمشي بعكس لونجل هذه سور 2، معناها موان لونجل هذه سور 2 اللي هي موان بي سور 4. دونك كي نمشي موان بي سور 4 باش نلقاه بيان سور نهبط كيما هيك باش نلقى الاي تو سامبلومون. سامبل على الاخر الحكايه يا جماعه. نتمنى انه الفيديو هذا يعلمكم برشا حاجات. دونك نتعدى ديريكتومون للفيديو اللي بعده. ميرسي بوكو.